تخيل تبقى طفل صغير عايش وسط عيلتك فاكر ان الدنيا لسه امان، فجأة في ليلة واحدة كل حاجة بتتسحب منك، بيتك، اهلك، اسمك وحياتك كلها، والسبب عيلة مافيا ما تعرفش الرحمة. بطلنا انجلو بيشوف اللي حصل بعينه وبيهرب في المدينة وهو شايل جواه وجع محدش يقدر ينساه، وبعد 7 سنين كاملة بتوصله رسالة غامضة ترجعه لنفس المكان، لنفس الشوارع ولنفس الناس اللي قتلوا عيلته. بس المرة دي هو مش راجع كضحية، هو راجع عشان ينتقم. بيغير اسمه ويدخل وسط عيلة فانيتي واحدة واحدة ويقرب من نيرو ابن زعيم العيلة، يضحك في وشهم ويسمع أسرارهم ويمشي جنبهم كأنه واحد منهم، لكن جواه كل خطوة محسوبة وكل ابتسامة وراها نية سودة. ومن هنا بتبدأ حكاية واحد قرر يدفن قلبه عشان ياخد حقه. عالم مافيا كله كذب، غدر، ورجالة بتبيع بعضها في ثانية واحدة. بس المشكلة ان الانتقام لما يبدأ ما بيقفش عند حد. استعدوا لان القصة دي فيها خيانة، توتر، دم بارد، وصداقة مزيفة ممكن تتحول لأكتر حاجة موجعة في الحكاية. فمن غير رأي وكلام كتير ما تنساش اللايك الجميل بتاعك يا أسطورة، واكتب لي تحت في الكومنتات لو انت مكان الواد انجلو كنت هتنتقم منهم ازاي. وقبل ما نبدأ صلي على النبي ويلا بينا نبدأ الحكاية. اهلا بيكم يا اساطير، ورجعنا ليكم النهارده بحكايه جديده من النوع التقيل، مافيا وخيانه وانتقام، كل حاجه ممنوعه هتلاقيها هنا. وقبل ما نبدا ينزل اعمل لايك جميل كده، خلينا نوصل الفيديو ده ل 10000 لايك ويلا بينا نبدا الحكايه. بنروح لمطعم اوتيمو اوركو. الدون الكبير اوركو قاعد بياكل بشراهه ومعاه فرات اخو نيرو والواد الصايع رونالد بتاع مافيا شيكاغو. اوركو بيقول سمعت انه نيرو فلت وهرب برا البلد. فرات بيطاطي راسه في الارض بكسوف وخيبه وبيقول له احنا لسه بندور عليه ومصممين نخلص عليه. رونالد بيقول اهم حاجه مصلحتنا تفضل 100 ونيرو ده مجرد حشره في طريقنا وهنشيلها بس ما فيش اي اخبار عنه. اوركو بيقول الواد ده عمال يلم ثروه وبيجمع الفلوس من ورا خمره مكسره الدنيا. وهنا فرات وشه يتغير وبيقول الندل بدا يصنعها ويباعها من ورا العيله ومن غير اذن. اوركو بيقول انا ماليش دعوه بحواراتكم، انا عاوز نصيبي وحستي من الفلوس دي. فرونالد بيقول بسيطه يا دون، احنا لو قفشنا نيرو هناخد منه الوصفه السريه ومصنع الخمره كله ونبقى حطينا ايدنا على الكنز. لو عرفت اي حاجه عن مكانه بلغنا. وده طلب من كبار عائله جلاسيا في شيكاغو. رونالد بيلف ظهره ويمشي وفرات يمشي وراه على طول زي الكلب، واوركو بيقعد يبص عليهم وهم ماشيين ويتف في الارض ويقول يخربيت ابوك يا رونالد، عيل صرصار وعمال يستغل اسمه ونفوذ عائله جلاسيا عشان يتنطط علينا. رجاله اوركو كانوا قاعدين على ترابيزه جنبه ومنهم دراعه اليمين كورفو، واوركو يمسك حته لحمه وينهشها ويقول انا شايف ان نيرو خلاص هيموت كده كده، بس المصيبه في المجنون فانجو، لازم نشوف له حل ونمحيه من الوجود. ومن كتر الهم والتفكير مش عارف ابلع الاكل. بنرجع تاني للجزيره. انجلو، كورتيو، باربيرو ونيرو قاعدين في اوضتهم، وباربيرو بيقول احنا مش في وضع يخلينا نتدلع على النومه، احنا مستخبيين في جحر. وفجاه الباب بيتفتح وفولبي يدخل وهو بينهج ويقول تيجري هيعيش، والعمليه نجحت. انجلو بيقول تمام بس دلوقتي لو مخلصناش على اوركو كلنا هنموت. فباربيرو بيقول يعني ما عندكش خطه؟ انجلو بيقول عندي خطه كويسه بس كل ما قل عدد اللي يعرفوها كل ما كانت نسبه نجاحها بتزيد. وبيقول لفولبي انزل اصطاد لي فرخه عايشه. وبالفعل نيرو وانجلو بيتحركوا ويروحوا المطعم اوركو لوحدهم كطعم. بنروح بره مطعم اوركو ونيرو بيقول يا شق احنا جايين في ملعبهم، يلا بينا ندخل ناكل. الحارس بيقول اقف عندك انت، وهو جاي تعمل ايه هنا؟ فنيرو بيقول يا باشا جاي مخصوص عشان اكل لقمه من ايديكم وندردش في شويه شغل. ادخل بلغ الدون اوركو ان نيرو بره. الحارس بيقول هنفتشكم الاول. فنيرو بيقول بقول لك ايه، ترشح لي ناكل ايه جوه ويكون حلو؟ الحارس بيقول اللازانيا. فنيرو بيقول يا ترى هتطلع تمام وزي اللي امي كانت بتعملها؟ اوركو بيقول ما كنتش متخيل ان قلبك جامد كده وتجرؤ تقف قدامي في مكاني، انت مش عارف انت فين؟ فنيرو بيقول وهو بيستظرف احنا في اوتيمو اوركو وده افضل مطعم في المدينه كلها. اوركو بيقول اخوك فرات قالب عليك الدنيا وبيدور عليك في كل حته، قولي بقى كنت مستخبي فين؟ فنيرو بيقول انا بعترف اني كنت غلطان في حق نفسي، دي اجمد لازانيا كلتها في حياتي، كان المفروض اسيب عيلتي واجي انضم لعيلتكم من زمان. اوركو بيقول الواد ده مسخره، عندي 1000 سبب يخلوني اقتلك دلوقتي وما عنديش سبب واحد يخليني اسيبك تعيش وتمشي من هنا سليم. فنيرو بيقول يا دون انا قاطع المشوار وجاي لك برغبتي، اسمعني
اسمعني الأول ومش هتندم. أوركو بيقول هتقول إيه يعني؟ اوعى يكون عياط عشان أسيبك؟ أنا أعرف أبوك فينسنت من 40 سنة وكانت علاقتنا سمنة على عسل لغاية ما أنت جيت وبوظت كل حاجة وسرقت سوق الخمرة بتاعنا كله. نيرو بيقول يا عم ما أنت كمان عملت كده، ده بيزنس مفيش فيه زعل. أوركو بيقول خلاص هيبقى العشاء الأخير ليكم، صبوا له كاس نضيف يشربه قبل ما ندفنه، مش عاوزه يموت وهو ندمان. نيرو بيقول مشروب مهرب ومتعتق ونضيف وجاي من وينسور. أوركو بيقول دماغك عالية، مش أي حد يلقط طعم مشروب متعتق بقاله 30 سنة. عجبك؟ نيرو بيقول النكهة كويسة بس للأسف دي مش نكهة العصر الحديث يا دون. نيرو يسكبه كله على الترابيزة ويطلع خمرة صغيرة من الجاكيت ويصب منها ويقول دوق دي بقى، دي الموضة الجديدة، مشروب طازة ما كملش شهر في البرميل. أنجلو بيقول في الحقيقة بقاله 3 أسابيع بس. أوركو بيقول يا ابن اللعيبة ايه الطعم الجامد ده. نيرو بيقول احلى حاجة فيها انك مش هتحتاج تدفع قرش رشوة للشرطة عشان تهرب بضاعتك بعد كده. أوركو بيقول وعاوز ايه في المقابل؟ كورفو بيقول يا دون ما تسمعش للندل ده. أوركو بيقول اسكت دلوقتي. نيرو بيقول اعمل لنا مكان نستخبى فيه وانا هسلمك الوصفة والمصنع وكل حاجة. أوركو بيقول هو احنا هنخفر فحم هنا؟ ده منجم فحم قديم. نيرو بيقول المصنع كله مستخبي في اعمق نقطة جوه. أوركو بيقول ادخل مع الواد ده فتشوا المكان جوه. نيرو بيقول معاك ولاعة يا شق. كورفو بيقول اخرس وامشي قدامي من غير صوت. أوركو يبص لأنجلو ويقول انت بقى افيليو الواد اللي حاول يقتل المجنون فانجو؟ سمعت انه هرب من الشباك بالملابس الداخلية بس. أنجلو بيقول الواد هرب مرعوب زي القطة. أوركو بيقول يا ريتك كنت خلصت عليه وريحتني. أنجلو بيقول هو انت اللي بعت لي الرسالة؟ أوركو بيقول رسالة ايه وقصدك ايه؟ أنجلو بيقول خلاص ما تشيلش هم، بس عاوز اقول لك حاجة، انا ابن تيستا لاجوسا وعاوز انتقم من عائلة فانيتي. في نفس اللحظة كورفو بيحس إن في غدر جوه منجم الفحم ويضرب نار على البراميل، فينشأ برميل ويطلع منه فولبي المصاب ويبدأ ضرب نار وحرب شوارع، ونيرو يهرب ويطلع بسرعة للمطعم فوق وسط الدخان والمعمعة. أنجلو بيفاجئنا كلنا، بيقف قدام نيرو ويضربه طلقة في نص صدره بالظبط ويوقعه غرقان في دمه. الدون أوركو يصدق اللقطة حرفيا ويعتبر أنجلو بطل خد حق أبوه، لدرجة إنه يضرب دراعه اليمين كورفو بالبوكس عشان بيشكك في ولاء أنجلو. وفي لحظة الاحتفال أنجلو يصب لهم خمرة ويحط فيها السم الدون أوركو وكورفو يشربه، وقبل ما الدون أوركو يغيب عن الوعي بتحصل مفاجأة، بيلاقي نيرو واقف فوق دماغه صاحي وسليم وبيضحك له. الخدعة كلها طلعت ملعوبة وشوية دم من الفرخة العايشة اللي فولبي جابها ونيرو كان لابس واقي. بعد ما كتفوا الدون أوركو وسلموه للمجنون فانجو عشان يجمع أملاكه ونفوذه، أنجلو يقعد مع كورتيو بره في الغروب ويراجعوا الرسالة. أنجلو يدرك إن الدون أوركو مش هو المرسل، وإن اللي بعت الرسالة دي هو الراجل الرابع اللي كان مشارك في قتل عيلته زمان، وهو صديق قديم لوالده وخانهم ولسه هويته مجهولة. بنروح لمطعم أوتيمو أوركو اللي بقى اسمه أوتيمو فانجو. ملك فانجو رسمي بعد ما مضى الرجال على التنازل. فانجو حب يدلع كبار العيلة وكورفو فنزل لهم صواني لازانيا ريحتها وطعمها ملوش حل. الرجالة هجمت على الأكل ومبسوطة، وفجأة كورفو بيمضغ وبيلاقي حاجة نشفة تحت اسنانه، بيطلعها يلاقيها سن إنسان. فانجو فرم جثة الدون أوركو وطبخوا لازانيا ونزلوا لرجاله ياكلوه. المطعم يتقلب ترجيع وفانجو واقف على الترابيزة ميت من الضحك بجنون سايكو، وفي وسط جنونه فانجو أجبر كورفو والرجالة يكملوا أكل الصواني بالعافية تحت تهديد السلاح. على الناحية التانية نيرو والرجالة باربيرو فولبي وتيغري قاعدين بياكلوا عادي، وأنجلو باصص في الفراغ وبيرمي كلمة. فانجو بقى عنده أعداء كتير في المدينة، ومن النهاردة أعداء فانجو بقوا أعدائنا بالملي. نيرو بيبصله كأنه بيقول له قصدك إيه، وباصين في عين بعض لحد ما أنجلو قال له ناكل أحلى قبل ما الأكل يبرد. بعدها رونالد بيلعب بعقل فرات اللي عايش في ندم، وبيديله كوكايين عشان يغيبوا عن الوعي ويقنعه إنه الوحيد اللي بيخاف على العيلة، وإن التخلص من أخوه نيرو هو الحل الوحيد لإنقاذهم. في الشارع جانزو بيقابل نيرو وفولبي وبيعرض على نيرو يرجع ويبوس إيد العيلة وينهي الخلاف، بس نيرو بيرفض. رونالد وفرات بيعرفوا إن ربحهم نزل للنص بسبب سيطرة نيرو على مصنع الجعة، ورونالد بيعلنها صريحة، نيرو بقى عدو رسمي. فيو بتقابل أخوها نيرو وبتحاول تصلح بينه وبين فرات في قعدة عائلية، بس الخناق بيشتعل وفرات بيتهم نيرو بالأنانية وإن موته هو اللي هيرجع العيلة. في فيو بتديله كف. أنجلو بيحس إن نيرو هيروح للقبر قريب بسبب إنه متعاطف مع أخوه، فبيلعب لعبة قذرة وبيقنع فولبي بمساعدته. ووقت ما يتحركوا فرات ورونالد فولبي وأنجلو بيفتحوا عليهم نار وبيصاب رونالد، وفي طريق الهروب أنجلو بيغدر بفولبي ويضربه طلقة في صدره ويموته، ويدبر الحادثة كأنها خبطة في شجرة عشان يولع الحرب بين الأخوات. وجثة فولبي بتتعلق تحت جسر كبير عشان تكسر قلب نيرو، ونيرو لما شاف الجثة متعلقة عينه دمعت وحلف إنه هيجيب حق فولبي ويمحي اللي عمل كده. فرات أعصاب
أعصابه باظت خالص وبقى يبلبع، ورونالد بيقرر يستغل فيو ويبعت رسالة صلح لنيرو. أنجلو بيروح القصر الفيو ورونالد وشايل باقة ورد، وبيسيب لفيو رسالة سرية. رونالد بيجهز مسدسه ومصمم يخلي عائلة فانيتي مجرد دمى في إيد شيكاغو، وقبل ما يتحرك فيو بتفاجئه وتضربه طلقة في بطنه وتانية في صدره وتموته في مكانه دفاعا عن عيلتها وأخوها. فرات وأنجلو وغانزو بيدخلوا يتأكدوا من موته، وهنا أنجلو ساعد فيو تخربش وشها وتقطع كم فستانها عشان تبان للشرطة إنها جريمة دفاع عن النفس ضد محاولة اعتداء. نيرو وأنجلو بيدخلوا على فرات اللي منهار، وبيحسد نيرو على حب أبوهم فينسنت ليه. أنجلو بيثبت فرات بمسدس وبيديله مسدس تاني وبيحرضه ينهي النزاع. نيرو بيصرخ في أخوه عشان يوقف، بس فرات بيسمع هلاوس وصوت رونالد في دماغه وبيسحب الزناد عشان يقتل نيرو، بس المسدس بيطلع فاضي. نيرو بيضرب نار غصب عنه دفاعا عن النفس وبيقتل أخوه فرات. والتويست إن أنجلو هو اللي فضل رصاص مسدس فرات من الأول في نبتة برا الأوضة عشان يخليهم يصفوا بعض. في محطة القطر أنجلو وتيغري بيودعوا فيو اللي لابسة أسود في أسود وبتمشي من المدينة، وأنجلو بيهمس لها بكذبة غسيل دماغ، بيقنعها إن فرات هو اللي قتل رونالد وإن نيرو قتل أخوه عشان يثبت ولاءه الجلاسيا. بعدها نيرو قاعد يعيط ومنهار على موت أخوه وعيلته اللي بتتصفى، وأنجلو بيقرب منه بكل خبث، بيحط إيده على كتفه وبيقول له من النهاردة أنا أخوك. فيا ترى بعد ما أنجلو صفى الناس دي كلها الدور الجاي هيكون على مين؟ ده اللي هنعرفه في الحلقة القادمة.